هذه الرحبه ديال الماعز راه في السوق ديال 4 السويهله. كنصوروا لكم بتاريخ 11/9/2024. الله يسخر الله يدير الخير. السلام عليكم. شحال اخويا عطاو في هذا الجدي؟ هذاك الجدي شحال عطاو فيه؟ هذاك الجدي عطاو فيه 28، هذه معزة عطاو فيها 32. اش دايرة في السن؟ الله يسخر الله يبارك. هذا جدي مليح اللي بيكسبو سنان الحليب. هذيك مولا مو الله يسخر. السلام عليكم. شحال اخويا هاد الجدي ولا جدية ولا هاد الغزال هذا؟ تبارك الله هي امها تبارك الله. اش عطاك فيها اخويا؟ اش عطاك فيها؟ انا فيها 37. 37 هي وبنتها. الله يبارك. هي ب 35. الله يبارك. اييه اييه هذا المشرى 35. ما عليك مزاح ما عليك ملام. هذه معزة الخوت راه اش دايرة في السن؟ سداسيه. هذه معزة سداسيه الخوت في السوق ديال الاربعة ديال السويهله. راه المشرى قال لكم 35 ياك؟ لا اله الا الله. هذا الراجل تيبيع ويشري في المعز هنا في السوق ديال الاربعة ديال السويهله. الله يسخر والله يدير الخير الخوت. اللي خصوتو شي حاجة مرحبا به. حنا راه كنتواجدوا في السوق ديال الاربعة ديال السويهله. مرحبا بكم الخوت. السلام عليكم الخوت. اش عطاكم في هذه المعزه اخويا؟ اش دايرة في السن؟ لا اله الا الله. فري لها السن الله يرحم والدين. وضاره تبارك الله. هذه راه في السوق ديال الاربعة الخوت ديال السويهله. هذه راه معزة. قال لكم هذا الراجل هذا راه ضارة، عطاوه فيها 2500 ديال الدرهم، 50000 ريال. واشنو قلتي لهم انت؟ هذا الراجل عطاوه 50 وتيقول 60000 هذه المعزه تبارك الله. بالتوام ان شاء الله. ان شاء الله بالتوام ان شاء الله. راه موجودين في السوق ديال الاربعة. اللي بغى يشريها خصو بغيتي لا لا باينة تبارك الله. لا بغيتي تخلي لهم النمرة. الحليب ديال الدرار هكاك. هذا الراجل راه كيبيع لكم قال لك الدرار والحليب ديال الدرار في هذه المعزه. الله يبارك. راه بدات تترخي وقيله. الله يبارك الله يسخر. ايه ايه ايه. قول لهم النمرة ديالك الا بغى شي واحد. قول النمرة الا بغيت تخلي النمرة ولا قول سيدي. 06 06 53 53 51 56 56 18. 18. هذه النمرة ديال مول المعزه الخوت. اللي بغاها راه كاينه في السوق ديال الاربعة، ولا يتواصل معاه وديك الساعات. الله يسخر والله يتاوي اللمة للجميع. السلام عليكم. اش عطاك في هاد المعزات اخويا؟ 38 جملة هما 7 ديال المعزات في السوق ديال الاربعة ديال السويهله. كاين ضرار خويا؟ عطاك شي حاجة ولا والو؟ عطاك شي حاجة ولا والو؟ 38 جملة. بعتي ولا مازال؟ بعتي ولا مازال؟ وتخلي النمرة ديالك الا بغاهم شي رجل؟ لا بلاش. ياتي على خاطرك اسيدي. هادو راه موجودين في السوق ديال الاربعة ديال السويره الخوت. كيف ما كتلاحظوا معنا معزات راه عطاوه فيهم هذاك الثمن اللي سمعتو. نشوفوا اتجاه اخر. كيف ما كتلاحظوا الخوت حنا باقي تنتواجدوا في السوق ديال الماعز. اشحال عطاوك هذاك الراجل في هذاك الجدي؟ الجدي اخويا عطاونا فيه 28، تنقولوا لهم 34 لا جاب الله. لا اله الا الله. اش داير في السن؟ باقي يلاه تني. تني. فري لهم السن الله يرحم الوالدين. جدي سخون. الله يبارك. ايه ايه ايه. هذيك امو؟ لا لا هذوك التوميات جوجات معزات. شحال ثمنهم؟ قايسهم الجني. لا اله الا الله. شحال الثمن ديالهم؟ عطونا فيهم 32000، 16000 الوحدة. عطاوها ليك؟ عطاوها لنا نعم اسيدي. وشنو تقول لهم انت في ثمن البيع؟ اخويا ما نقول لك ما كرهاش دابا نطمرهم نقضيو الغرض. ايوا نطلبوا الله تعالى يجيب لهم شي زاوية وشي دار كبيرة. بغيت تخلي النمرة ديالك خليها. مرحبا. 06 06 78 78 98 98 27 27 62. 62. الله يحفظك. اللي اتصل بك من طرفنا مرحبا. مرحبا الخوت ومرحبا بجميع متتبعي قناة حولي الصردي آل زهير. حنا كنرحبوا بكم من السوق ديال الاربعة ديال السويهله. راه عندنا هاد الماعز كما تتشوفوا راه تنعرضوه لكم. وهنا راه ما عادش، لا ما عادش، تبارك الله، الله يسخر الله يبارك. اللي خصاتو شي حاجة الخوت راه مرحبا به، يتواصل مع مول النمرة ومول الجدي والجديات، والله يسخر والله يدير الخير. انظروا لاتجاه اخر الخوت. ديالك على حسابك هذا. شحال مولاي الثمن ديال هاد الجدي؟ كيف ما لاحظتوا الخوت، هذا الراجل هذا قال لكم هذاك راه ماشي للبيع، الله يسخر الله يبارك. ديال الجبل هادشي. هادي راه معزة جبلية الله يبارك، هذا راه ولدها في السوق ديال الاربعاء، سبحان الله العظيم.